هلا والله شباب، شلونكم؟ ابو شاهين خادم المظلومين 469، الجزء الثاني من ابو شاهين يكتسح تيك توك العراق. جيب لك سناك خفيف، شاي او قهوة، واستمتع بالفيديو. السلام عليكم شباب، تحية حب واحترام من ألمانيا كارلسروه. أبو شاهين خادم المظلومين 469. ليش ابو شاهين لما يسوي فيديو احسه يفتح قدامه كتاب اسمه ابو شاهين خادم المظلومين 469؟ من ألمانيا كارلسروه. ابو شاهين خادم المظلومين 469. بصمت واضرب بقوه. وهذا الكتاب يحتوي نفس المفردات، يكررها بكل فيديو. زين، شنو سر هذا اللقب؟ زين، 469 شو تمثل؟ معقول اكو 468 ابو شاهين قبل ابو شاهين هذا؟ معقول ابو شاهين نفسه نظرية مؤامرة؟ كمل الفيديو حتى نكتشف. صدقنا، ابو شاهين مشروع نظرية مؤامرة وهذا الدليل. لردع المخالف والزجر غير لازم يصير هاي الحركه. صار، تؤمر امر. سويها لردع. لردع المخالف وزجر غيره يا شباب. عافيه. شبيه ابو شاهين، اثنينهم طالعين من نفس المصنع. هذا ابو شاهين خادم المظلومين 469 وهذا ابو شاهين خادم المظلومين 305 واسماعيل 305 واسماعيل. okay، المهم قلت لك هو نظرية مؤامرة. هذه نسخة من ابو شاهين اللي كلنا نعرفها، سوت ضجة بسبب الحماوة طلعت منها، ناس تشسور شعرها على سوالفه وناس تطق بيض. وين؟ قال انا موجود، انت وين؟ قلت له انت وين؟ قال انا بقصوى، يا حاب تعال علي، يلا تعال. انا بالنسبة لي كانت عندي طلعة قبل فترة، طبيت اريد البس قميصي لقيته مخربط ولازم اكوي، ماكو وطني. فايش سويت؟ دخلت على التيك توك، كتبت ابو شاهين خادم المظلومين 469، طلعت واحد من مقاطعه. مالكم علي من الشباب والشباب الطيبة تعرف الجار يسولف، يمكن كويت 120 قميص. حتى الجيران حسوا بالحرارة، وكل شوية واحد دق الباب، هذا اللي يريد يهدر شاي على واحد من مقاطعه، وهذا اللي يريد يطبخ دولمه ومخلص غاز. كل الفضل لابو شاهين. المهم، نرجع نظرية مؤامرة. مشروع المليار الذهبي خطأ، مشروع المليار الابو شاهيني. نعم. شنو الفكرة من هذه النظرية؟ انه يسوون 469 روبوت من ابو شاهين ويخلوهم ينتشرون بالعالم حتى تصعد الحماوة ويصير احتباس حراري ويبقون بس مليار شخص. السؤال الذي حيرني وحيركم وحير علماء: من هو ابو شاهين الحقيقي؟ ومن هو الشخص الذي واقف خلف هذا المشروع؟ من هو ابو شاهين رقم 1؟ وقف! ليش بعدك ما حاط like؟ ليش تستفزوني؟ تخرج أسوأ ما فيني ثم تقول هذا أنت. كلا، هذا ليس أنا. المهم حط like حتى أقدر أنام وأنا مرتاح الضمير. يلا نرجع لهذا المشروع الماسوني. خلينا ناخذ فرة سريعة على نسخ ابو شاهين. بعد البحث اكتشفت شخصيات صادمة طلعت نسخ من ابو شاهين. عندك مثلا ابو علي، نسخة من ابو شاهين بس مضروب دبة بروتين. هذا نسخة من ابو شاهين بس مضروب دبة غاز. الصدمة الكبرى جانتي، اي نعم جانتي، نسخة من ابو شاهين بس مضروب بلوك. هذا ام شاهين. بنين ستارز، نعم بنين ستارز اخت نور ستارز، هم نسخة من، لا كذب، اتشاقة، بس حبيت اذكرها بالمقطع على مود اضمن الفيديو يعبر 2000 مشاهدة. حبيبي والله تعرف بعد ما كنت اشرح. عدل كان يقول له هسه انت شبيهي مشيناها، ادق على التليفون ما ترد علي. قال له انت مو خلقك الله، استغفر الله. قال له اي، كان يجر الاخمس. قال له اليوم اريد اخرب حتى خلقة الله، اريد اخرب حتى خلقة، موته من الكتل. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box.